السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. bonjour يا كيوتات، اليوم بدنا نعمل وصفة الفاتوتشيني. okay، بس أنا عملت معاكم قبل هيك فاتوتشيني، عملت معاكم نجرسكو. اليوم حصريا مع الشيف روبي محمد عاملة لكم mix مع بعض. خلينا نشوف كيف. اول شي هون معنا مكعبات بصل، معلقة ثوم، حطينا هون دجاج مقطع. okay، دجاج مسحب غسلناه كتير كويس، كتير منيح، نشفناه وقطعناه مكعبات او شرايح كيف ما بتفضلي. حطينا معاه فلفل حار، ملح ماجي، فلفل اسود. ما تحطي بهارات كتير ولا بهارات غامقه، okay، لان بدنا نعمل white sauce فبدنا اياه فاتح. هون معنا ميه سخنت كتير منيح، ضفنا ملح ومعلقتين زيت، وراح نحط مكرونة المكرونة الباستا هي تبعت الفاتوتشيني او الشرايط او شو ما بتفضلي. okay، هون الدجاج كان تقريبا استوى معنا، شوحناه كتير منيح واستوى معنا بنفس ميته، او ممكن تحط نص كاسة مي. هون على جنب حطيت معلقة زبدة، 3 معالق طحين، سويناهم بهذا الشكل على جنب. بعدين هيك عملنا كله هيك، مكسناه مع بعض، واخدنا من مية السلق، مية سلق الباستا، ضفناها على الدجاج، خليناها حتى يستوي تماما. okay، هون كمان استوت معنا الباستا، الدجاج استوى معنا تماما. ضفنا حليب، بعدين ضفنا مشروم، احنا بنحب المشروم يعني double، حطينا 2 علبة مشروم. هيك صار الدجاج والمشروم معنا جاهزين. القوام انا بحبه تقيل عن هيك، فانتي كمان كيفك. فكمان حطينا هون معلقتين جبنة موتزاريلا، ضفنا الكريمة، كمان ضفنا كريمة تاني. هون صارت جاهزة معنا. كمان القوام بدي اياه اتقل، هو هيك كتير منيح ومناسب، بس انا بدي اياه اتقل، فحطينا معلقتين نشا بمية وضفناهم على okay، فصارت جاهزة معنا هيك القوام المطلوب. انا بحب white sauce القوام تقيل، فانتي كيفك. هون الباستا حطينا الباستا كلها بإشي غميق، ضفنا عليها شوية من الصوص. okay، هيك خلطناهم كتير منيح. هون دهنا البايركس معنا، دهنا زيت بالفرشاة بهذا الشكل. نزلنا هون عليها الفاتوتشيني، okay، الباستا، بعدين حطينا الصوص. okay، احنا بنحب كمية كتير يعني، فانتي كمان كيفك، اذا بتحبي اقل حطي، اذا بتحبي زيادة مثلنا هيك حطي. رجعنا حطينا كمان باستا، وحطينا كمان، نزلنا فوقها، ضفنا كمان صوص. انا بحبه هيك بيلز، بحبه كتير صوص، كله عليه صوص، وفوق فوق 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 صوص، في النص صوص هيك. بعدين اخر شي هون بنحط موتزاريلا، رشة موتزاريلا. هي لحد هون هيك جاهزة فاتوتشيني خلص. okay، بس رح نعمل تريكة هيك، بنخليها نجريسكو. ضفنا هون هذا اختياري، هيك رشة بقدونس او كزبرة او اي شيء المتاح عندك. دخلناه الفرن دخلناه الفرن نص ساعة. okay، وطلعناها صارت بهذا الشكل. شايفين كيف بتشهي؟ خلينا نسكب ونشوف كيف. yummy. شايفين كيف بتلز؟ شايفين كيف bubbles من كتر الصوص، سخنة هيك. يا سلام، عن جد عن جد يا بنات جربوها، super super yummy. شايفين كيف؟ بتشهي. صلوا على النبي وادعوا لي دعوة بظهر الغيب. اللهم اجعله بميزان حسناتي. وانا يعني انا بعمل هيك لوجه الله، يعني اي حدا يستفاد مني اي خطوة او اي وصفة او اي معلومة او اي شيء، وانا بعرف انك اكيد بتستفادي مني في الفيديو، فلا تبخلوا علي، ادعوا لي دعوة بظهر الغيب. انا عاملة هذا لوجه الله، ما بدي منكم اشي غير بس تدعوا لي بظهر الغيب وتعملوا لي لايكات و follow، بس هذا اللي بتقدري تساعديني فيه. وشكرا كتير لكم. بتمنى تكون الوصفة عجبتكم، اعملوا like و share مشان يوصل للغير. كنتم مع روبي محمد. شايفين كيف بتشاهي؟ ناس كثير بتبعت لي يا شيف بدنا نوصي مثل هيك او نساء. يا بنات انا ما بعمل تواصي ولا اشي مثل هيك ولا okay، احنا already عندنا مطعم واللي بده يطلب يطلب من المطعم وبس. يلا السلام عليكم.